السلام عليكم شباب، اليوم عندنا طريقة زيادة متابعين تيك توك عن طريق ال username فقط، بدون تجميع نقاط وبدون انتظار. راح ندخل الموقع الموجود في اول تعليق، راح يطلب من عندك بريد الكتروني واسم المستخدم. طبعا نتأكد انه الحساب عام وليس خاص. ننسخ اسم المستخدم ومن ثم نضع اي بريد الكتروني ونضغط استمرار. نتأكد انه هذا الحساب، نضغط انهاء، وراح تبدأ الحملة عندك. نرجع للحساب، نعمل تحديث. طبعا الموقع يطول 5 دقائق. هنا راح تصلك رسالة انه الطلب قيد التنفيذ. ننتظر 10 دقائق، 15 دقيقة ويصل الطلب. طبعا موقع موثوق، وكل يوم راح ينطيك 10 متابعين، وقد يصلك أكثر من 10 متابعين. طبعا راح انتظر وارجع لكم من يصلون متابعين. هذا الدليل أن الرسالة عادة ما يبدأ طلبك خلال 5 دقائق، مع ذلك وقد يستغرق وقتا أطول قليلا خلال فترات الذروة، يرجى التحلي بالصبر. راح ننتظر نرجع لكم. طبعا بعد ما انتظرت 3 دقائق الآن بدأت المتابعين بالوصول. شاهدوا، إذا أعجبك المقطع لايك واشتراك ومشاركة للمقطع ليصل لأكبر عدد من الناس، وشكرا لكم.